مرحبا. طبعا البنات مرات شي نشرن وايد. طبعا دائما يجون العالم للبيت يسلمون علي، يندلون بيتنا يجوني، بس هسه انقهرت على اثنين بنات خطيه، صار فترة يجن البيت وانا ما موجود، وهسه هم يجن ويبدلن خطيه ويجن الباب، يدق الباب يقولون محمد طالع او نايم، فخطيه لان صار اكثر من يوم. هسه اذا تشوفون ال story انا راح انتظرهم هنا بالبيت، بنات صغار عمري تعالوا انا انتظركم. انتم الحلاقين ليش تكذبون عود؟ ليش؟ كذب؟ ليش؟ مع العلم انه هو ياسر اخوي، هو يعني اخوي مو غريب، يعني اخوي يكذب علي. ليش؟ مثلا يقول لي اريد احلق، اقول لك هسه ما عندي فراغ والله، هو كل شيء ما عنده. وابو فاضل ما فارغ. وأنت بس شفت هاي الوضع كذب ماي مالتكم. يلا اخوي حلق، نرتب ني.